السلام عليكم بنياتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير بالصحيحه ديالكم. البنات الحبابات، كنشكركم بزاف بزاف. كنقول لكم الله يسهل على كل وحيده فيكم، كل من هي دارت ال partage، دارت ال like، الله يجعل سيدي ربي يزين سعدها، وقف علامها وينصرها على عديانها يا ربي. البنات الحبابات، الله يجعل سيدي ربي يسخر لكم فاش ما حطيتو يديكم. الله يجعل سيدي ربي يحفظكم ليا البنات، الله يجعل سيدي ربي يحفظكم ليا بنياتي، البنات المهديات، البنات المنصورات، البنات الحبابات. اليوم البنات اول فيديو حطيت لكم ديال الشرويطه، وثاني فيديو البنات غنحط لكم ديال الشمعه الحمراء. البنات، ديال الشمعة الحمراء، حبه البركة والشبه، باش تخلي بوركابي عليك يبات يتشلبه. البنات، اليوم ان شاء الله، انا عارفاكم البنات بانكم نتوما كتعيشوا في الدول الاوروبيه، ما عندكمش العشوبه. البنات، انا قارية الهم ديالكم، قرايه البنياتي الهم. مرحبا بكم كاملين. غندير لكم انا غير الحاجة السهلة والبسيطه والمجربه، الحاجة السهلة والبسيطه والمجربه واللي كتكون عليها النتيجة مضمونه. انت غديري براسك بانك غير شي على شميعه، ما دايرة حتى شي حاجة اللي هي خايبة. بنتي، ان شاء الله باذن الله تعالى وبجهد الله والنبي يا بنتي، والنبي رسول الله يوقف معاك. كل من هي حطيتي فيها يديك ربي يسخر لك فيها. بنتي، غتحتاجي بنتي غير واحد الشمعه، غير شمعة حمراء، شمعة حمراء. سمعتينا بنتي؟ غير شمعة حمراء ان شاء الله باذن الله تعالى، كما قلت لك بنتي، والشبه وحبه البركة بنتي، باش هادشي ان شاء الله. انت هاد الوصفة بنتي، هاد الوصفة يعني شنقول لك، هاد الوصفة ناجحة 100% من النهار الاول بنتي، ناجحة لك، وهادي كديريها غير مرة واحده. سمعتي يا بنتي؟ راهي ان شاء الله باذن الله تعالى كما يكون النوع ديال البركابي ديالك اللي هو فاقسك ومخرج لك عقلك يعني وكدفاع عليك كبير، غتخلي والديه هذيك الليلة يبات يتشلب عليك، ويجعل لك البركة ويجعل لك الله البركة في ديك الحاجة اللي انت دايرة في هاد الشميعه ان شاء الله، في هاد الشميعه اللي حنا غنشعلوها ان شاء الله. واش عرفتوا البنات؟ هذه انت خاصكم ديروها بنياتي نهار الخميس بالليل، يعني من يأذن المغرب تشعلي هاد الشميعه ديالك وتخليها حتى تطفى على خاطرها، يعني حتى تكمل على خاطرها. بغيتي ديريها بنتي في الكاس ديريها، ديريها في الطبسيل ديريها، وانا غنوريك الطريقة بنتي كيفاش تخدميها. انا غنوريك الطريقة كيفاش تخدميها. تاخدي بنتي شميعه حمراء بحال هادي وغتكتبي فيها السمية ديالك وسميه الام ديالك، وتكتبي فيها سميه بركابي اللي هو فاقسك ومخرج لك العقل. غتكتبيها في هاد الشميعه. باش غتكتبيها بنتي؟ غتكتبيها بنتي بالعود، غتكتبيها غير بالعود داك ديال السنان، العود اللي كينقوا بيه سنانهم. غتاخديها بنتي هذا وغتكتبيها بيه، ما غتكتبيها لا ببره لا بموس، ما غنقول لك لا ببره ولا بموس، غتكتبيها بالعود، يعني ما غتوصليش ليها الحديد نهائيا، غتكتبيها بالعود. وغتهزيها بنتي وغتحتاجي فيها الزيت، يعني الزيت lissure، الزيت اللي كيطيبوا به. غتهزيها بنتي وغدهنيها بحال هكا بداك الزويته بحال هكا، باش ان شاء الله مني تشعليها غتشعل لك مزيان، يعني ما غاداش تطفالك غا بالزربه، غادا تشعل وما غتعذبكش. انتي كدهني فيها بحال هكا بنتي. وهاد الوصفة بنتي من تكوني ديريها ما يكون حداك لا صداع لا دراري، لا ما يكون حداك حتى شي واحد، تكوني مركزه في الخدمة ديالك، مركزه في الخدمة ديالك. وهذه الشبه بنتي، هذه الشبه كتشديها وكدقيها بحال هكا، يعني فين ما مشيتي راه غتكون الشبه، فين ما مشيتي يا بنتي غتكون الشبه. الشبه راه قاصحة ما كتبغيش، خاصك تدقيها وغديري لها بحال هكا. غتقولي برمتك يا فلان يا ود فلانه، برمتك بالشمعه حبه البركة والشبه، باش عليا يا فلان يا ود فلانه بغيتك ما تنعس ما تغمض العين مع الرمش وتبات عليا تشلبه. برمتك. ولكن ها انت بنتي مني توصلي حتى لهنا ما تعاوديش ترجعي هكا، لا تفشل لك الوصفة بنتي، تخسر لك. رجعي من هنا وتقولي برمتك انا فلانه بنت فلانه، برمتك يا فلان يا ود فلانه، برمتك في حبه البركة والشبه، برمت الشمعة في حبه البركة والشبه، بغيتك ما تنعس تبات عليا يا فلان يا ود فلانه، تحرق وتشلبه. وغتشديها بنتي، شوفي داك الشميعه كيفاش غتولي، غتشديها بنتي وغتشعليها بحال هكا، بحال هكا بنتي غتشعليها. وغتجيبي واحد الطبيسين غتكبي فيه واحد المعيلقه ديال العسل وغتثبتي فيها بنتي هاد انا نوريك كيفاش غديري. غتشديها من هانيت غتشعليها وغتقطري بحال هكا وغتثبتيها في واحد الطبيسيل. الطبيسيل من الاحسن بنتي يكون ديال الزجاج ولا ديال الحديد، انتي من الاحسن يكون ديال الحديد، الطبيسيل يكون ديال الحديد، ولا تكون عندك شي لعيبة ديال المهم اللي ما غاداش تشعل فيها العافية، فهمتيني؟ ما ديريش في طبسيل ديال الزجاج ولا شي حاجة، داك العسل وداك الزيت غيقطر تم ويتفرقع عليك داك الطبيسيل ديال الزجاج. ديري في شي لعيبة اللي ما غاداش تهرس، ياك؟ وغتثبتي فيه هاد الشميعه وغتشعليها بنتي، غتشعلي ديك الشميعه، ما غتجي يا بنتي ديك الشميعه طفى حتى ربي غادي يضوي عليك من عنده. غتكوني مهمومه ومغطوسه في الهم، تبكي بالليل وبالنهار، يعني كتحرقي على بركابي وبركابي ديالك ما على بالوش. كاينه بنتي اللي هما غير كيتفلاو، فهمتينا بنتي؟ ولكن انت خاصك تكوني مراة وحره وقاده، سمعتيني يا بنتي؟ ما تخليش يضحك عليك، ولي انا نضحك عليك ونضحك على 10 من قرانك، هكا غتحرقي ليه قلبه، سمعتي يا بنتي؟ بهاد الشميعين ان شاء الله، غير شميعه وحده حمراء غتحرقي ليه القلب ديالو وتخليه يقلب عليك في نصاصه الليل. في نصاصه الليل غيقول لك انا بغيتك وتوحشتك وبغيت نشوفك، سمعتينا بنتي؟ ان شاء الله باذن الله تعالى غير بهاد الشمعة، غير بهاد الشمعة ربي غادي يجيب التيسير. وكنقول لكم البنات الله يجعل سيدي ربي يسهل عليكم ويحفظكم وينجيكم من ولاد الحرام ويسخر لكم في كل حاجة حطيتو فيها ايديكم. الله يجعل سيدي ربي يحفظكم وينجيكم من ولاد الحرام ويسهل عليكم بنياتي. سيروا بنياتي، بغيت ربي يحفظكم، ما تنسونيش من اللايكات ومن ال partage ومن الاشتراكات البنات. اخركم فرحتوني اول فيديو حطيته وتبارطاجوا، والحمد لله اللهم لك الحمد، لقى واحد الاقبال اللي هو زوين ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله تعالى، ان شاء الله بنتي ما نبخلش عليكم بالجديد وما نخليكمش بنياتي تقلبوا على العشوب، تلقاو غير داكشي الموجود بنتي، غير داكشي الموجود، غير نحط لكم الوصفات الساهلين البنات، دائما غنبقى نحط لكم الوصفات الساهلين البنات. اللايكات والتعاليق زوينين، ومرحبا بكم جميعا، الله يجيب لكم التيسير البنات.